اي شي، لا يكضكم لا رمضان ولا شاروخان. هسه رمضان يمي، تعرفون رمضان انتو كفار. هو انا استغرب حلقي. يا رب علمني شلون احكي، تعبتني يا الهي، ما اعرف احكي زين. انا بنية مو اسلوب، ماكو، صفر اخلاق. الهي انا صفر اخلاق من يمك، علي سعرات الاخلاق يا بعد قلبي يا الهي، حتى نفسيتي ترتاح. شو تقول؟ بحبحة من يمك، علمني لان انا ماكو. خلنا نصفون على الكلام. يلا ذبه، ما اذبه هيك تلقائيا. لحظة guys، لان اكو شمات. اي اكو شمات، شعباليش كلها تفيك. غير اكره البشر صايرة. تدرون ليش بنات؟ تدرون ليش انا كارهة البشر؟ يقهر يعني، باني cover ومسوي شخصية وحارم طبيعتك وحارم روحك وحارم جسمك، حتى ومكرفص، تكرفص في سبيل تعيش اللحظة انه انت يعني هذا المستوى مالتك وما قابل عليهم. يا ريت انت تحبه، مو مثلا انت بامريكا وانت تحب مايكل جاكسون وتقلده يعني، وعندك ثقة بنفسك، وهاي يعني انت تحب مايكل جاكسون، وانت هاي الموهبة اللي عندك او اي شغف راح يوصلك او يقودك للشعلة اللي بداخلك اللي راح تضيف لهذا العالم لون. انت جاي تخلي نفسك رمادي، جاي تحاول يعني تتناغم ويا هذا التطور ويا هذا السرعة وتريد تصير يا بعد عمري. مو هيك، اصبر، طي مجال، هديلي براغي قلبك وهديلي تايرات عمرك وهديلي اسلوبك بالحياة. اصفن على نفسك بالغرفة وجرد نفسك من كل شي، وحس نفسك انت وحيد، او حس انه هذا الوقت اللي احنا بيه يعني انت عايش راح يجي يوم القيامة. لا بعيدا عن الدين، انا ما جاي احكي على مود الدين، لان انا اربط الدين، لان هن هدنا الدين. احنا حتى لا احنا بالبداية احنا كنا مؤدبين، وبالاخير صرنا ساقطين. كل اللي طلع يعني طلع انه يشوفوا العالم ها هذا شنو هذا ساقط، كنا نفس الشيء، ماكو واحد ساقط. الرجل الدين اكو بيهم، هذا راح احكي عليه انا اعرفه بعقلي، بس احكي لكم على اللي بعقلكم. اكو رجل دين يقمع الجانب الاسود البي، اللي يشتهي يشرب، يشتهي يجرب، يشتهي يغامر، يسافر، يفيك، يلبس، يعجبه تغيير، يعجبه اي شيء. هو ايش راح يسوي؟ راح يكبت نفسه هاي من المعاصي ومن ما ادري شنو، يعني يصير عنده ايمان. لكن رب العالمين ما يعوفه بحاله. انا ما جاي هاي، لا، بس انا هيك ببساطة الكلام حتى اريح نفسي. مخك يحب التثقيف، روح اكو واحد اسمه احمد عمارة، اكو بنات هواي، اكو اشياء هواي، بس يمي ما تلقى الربط. تحب تباوع اهلا وسهلا، ما تحب تباوع لا، يعني رحم الله والديك على المشاهدة. انا هسه عندي 900 يغنوني، شو اسوي بالهواي؟ دوخة دوخة كلها تغلط تصير هواي. خليني مستانسة هيجي مسيطرة، اقرا تعليقات ها. او خلنا نحكي، خلنا نتفلسف يا بعد قلب ومتابعين ضايجة. خلنا احس نفسي ولو فد يوم ارد افهم عقلي شبيه، ارد احكي ماشي. انتو لا عوفوني احكي، اروح لكم فدوة. قول احكي ايش رايكم؟ اللي عنده له شي يلتهي يشغل الموبايل ويذبه لي غاد وهطنطن يم اذاناته. لما تمل كلش تحس نفسك خنقتك، سده. والقرآن اذا خنقتك او اذا خنقتك وتحسيني انا تافهة وما بيه ربط. شوف، انا ما جاي اعرف وين لازم الواحد يباوع، على الكاميرا مباشرة الامامية، لو الواحد يباوع على نفسه بعيونه، لو الواحد يباوع على التعليقات، لو واحد يباوع وين لما يفتح بث؟ شلون هو لازم واحد يعني؟ اي خله، انا ما احب اصفن على الكاميرا guys، احب استشعر نفسي وحدي لكن مو وحدي. اي هيجي واحكي. اي الله، اغوص.